إن انتفاخ الرئة هو مرض يصيب الرئتين، عادة ما يتطور بعد سنوات عديدة من التدخين. إلى جانب الربو والتهاب الشعب الهوائية المزمن، ينتمي انتفاخ الرئة إلى مجموعة من أمراض الرئة المعروفة باسم مرض الانسداد الرئوي المزمن. عندما يتطور انتفاخ الرئة يتم تدمير الحويصلات الهوائية وأنسجة الرئة. مع هذا الضرر لا تستطيع الحويصلات الهوائية دعم أنابيب الشعب الهوائية، تنهار الأنابيب وتسبب حدوث انسداد يحبس الهواء داخل الرئتين. الكثير من الهواء المحبوس في الرئتين يمكن أن يعطي بعض المرضى مظهر يشبه البرميل. نظرا لوجود عدد أقل من الحويصلات الهوائية، فإن كمية أقل من الأكسجين سوف تكون قادرة على الانتقال إلى مجرى الدم. تم تشخيص أكثر من 3 ملايين شخص في الولايات المتحدة بانتفاخ الرئة. إن أكثر من 11 مليون أمريكي يعانون من مرض الانسداد الرئوي المزمن. يعد انتفاخ الرئة أكثر شيوعا عند الرجال الذين تتراوح أعمارهم بين 50 و70 عاما. التدخين هو العامل الأول لهذا السبب. يعد انتفاخ الرئة أحد أكثر أنواع أمراض الجهاز التنفسي التي يمكن الوقاية منها. يمكن أن تلعب ملوثات الهواء في المنزل ومكان العمل والعوامل الوراثية والتهابات الجهاز التنفسي دورا في التسبب في انتفاخ الرئة. لا يؤدي تدخين السجائر إلى تدمير أنسجة الرئة فحسب، بل يؤدي إلى تهيج المسالك الهوائية، ويسبب هذا التهاب وتلف للأهداب التي تبطن أنابيب الشعب الهوائية. ينتج عن هذا تضخم في الشعب الهوائية وإنتاج المخاط وصعوبة تنظيف الشعب الهوائية. كل هذه التغيرات يمكن أن تؤدي إلى ضيق في التنفس. قد تشمل أعراض انتفاخ الرئة السعال والصفير عند التنفس، وضيق التنفس، وضيق الصدر، وزيادة إنتاج المخاط. في كثير من الأحيان قد لا تلاحظ الأعراض حتى يتم تدمير 50% أو أكثر من أنسجة الرئة. حتى ذلك الحين قد تكون الأعراض الوحيدة هي التطور التدريجي لضيق التنفس والتعب، والذي يمكن الخلط بينه وبين أمراض أخرى. يتعرض الأشخاص المصابون بانتفاخ الرئة إلى خطر متزايد للإصابة بالالتهاب الرئوي والتهاب الشعب الهوائية والتهابات الرئة الأخرى. ويجب على الفور مراجعة الطبيب إذا ظهرت أي من هذه الأعراض التالية: ضيق في التنفس خصوصا أثناء التمارين الخفيفة أو صعود السلم، الشعور المستمر بعدم القدرة على الحصول على ما يكفي من الهواء، السعال طويل الأمد أو سعال المدخنين، الصفير، إنتاج المخاط على المدى الطويل، التعب المستمر. ولا يمكن تشخيص انتفاخ الرئة بالأعراض فقط. يتم استخدام العديد من الاختبارات لإجراء التشخيص. أحد الاختبارات البسيطة هو النقر على صدرك والاستماع بواسطة سماعة الطبيب للحصول على صوت أجوف. هذا يعني أن الهواء محاصر في رئتيك. تشمل الاختبارات الأخرى الأشعة السينية وقياس النبض. ونظرا لأن انتفاخ الرئة يمكن أن يتفاقم بمرور الوقت ولا يوجد علاج معروف، فإن العلاج يركز على إبطاء سرعة التدهور. يعتمد نوع العلاج على شدة المرض، ويجب هنا الإقلاع عن التدخين وتناول أدوية موسعة للشعب الهوائية وتناول الأدوية المضادة للالتهابات والعلاج بالأكسجين. وإن أفضل طريقة لمنع أو تقليل المزيد من المشاكل هي منع التهابات الجهاز التنفسي عن طريق اتباع طرق جيدة في غسل اليدين، تنظيف الأسنان بالفرشاة والخيط يوميا، واستخدام غسول الفم المضاد للبكتيريا بعد الوجبات، الحفاظ على معدات التنفس نظيفة، الحفاظ على منزلك نظيفا وخاليا من الغبار، الحصول على لقاح الأنفلونزا كل عام، اتباع برنامج تمارين يحدده الطبيب، تجنب المهيجات مثل دخان السجائر وأدخنة العادم والعطور القوية والمستحضرات وأدوات التنظيف والدهانات والغبار واللقاح، وتجنب التعرض للتلوث.